Alors, les gens اللي عندهم déjà le document غنبداو باش بدا coupe tube. Le système coupe tube. Voilà, on va les classes d'équivalence dialogue, le graphe de liaison, et on va proposer un schéma cinématique pour justifier des mouvements. Voilà le système coupe tube. On va mettre des couleurs pour des différents sous-ensembles cinématiques, ou bien, autrement dit, ce sont des classes d'équivalence, yani les pièces encastrées. Donc, premièrement, il faut savoir lire le dessin d'ensemble. Alors, أول système, أول élément, faut analyser les états de fixation, les systèmes de blocage, les systèmes de serrage, voire le filetage. Donc, attention, donc, on dit filetage. Ça veut dire هذا vis d'entraînement. هو الفيس اللي غيمشي les vis d'entraînement. اش كيتسمى d'entraînement؟ راه ماشي de fixation هذا. هاد اللعيبه اللي كاين هنا كتعني انه طويل يمشي باش يجي راسه. كيتسمى فيس دو d'entraînement حيت نورمالمون هذاك لوبيراتور كيدير يدو هنا كيبقى يدور. دونك هنا كاينه انكاسترمون مع هاد الفيس، وهاد الفيس كيبقى في وسط من واحد ليكرو. شكون هو ليكرو ديالنا نورمالمون؟ هو هذا. دونك هنا عندي ليكرو ديالي شي واحد حاصل. دونك هنا ليكرو عندنا هاد l'ensemble كامله représente l'écrou. Apparemment هاد l'élément il est fixe. هادشي اللي بالزرق il est fixe. حيت هو الباتي تمشي مع الجزاشور، و puisque la pièce كبيره بزاف ما اشيرهاش كلشي. من المهم لو برانسيپ هو ان هذه بياسه واحده.
très bien. Alors هذا ensemble هذا classe d'équivalence رقم 1. شمن بياسة فيها واحد، نمشي نقلب عليها هنا. ندير واحد. كاين شي حاجة فيكسي مع هاد شي فيكساسيون شي اكس. ابارامون هاد لاكس هذا تا هو كيكون، حيت دابا نورمالمون ملي كيكون ان اليمون غولون يعني شي واحد كيتحرك، دونك ان اليمون غولون كيكون عنده اكس. داك لاكس كيكون نورمالمون اما سيغي مع ليليمون غولون، اما سيغي مع لو باتي. انا جي شوازي ان حيت ما قالوش لينا، ما عطاوناش كوب ولا شي حاجه اللي يبينوا ان كاين كوب بي ولا كاين شي حاجه. دونك شنو غادي ندير، خديت ان داك لاكس 10 خديتو كوم كوا الي فيكس مع هاد لا بياس هادي. هاي شوف هادي راه هي خضرا راه محفوره فين الدور هذا هي لام نبدلها اللون. نورمالمون هي لا تقطع التيو، حيت لو برانسيپ اللي ما فهموش شنو غيجي هنايا، غيكون واحد تيوب الحديد غيبقى يزير هاد السيد اللي هنا حتى فريمون يولي سيغاج، يعني يحصل في اللاصق. داكشي اش دايرين ليه هنايا دو فهمتي هما التويشيات هادو دو كالي. هاد لي كالي عرفتي علاش؟ حيت نورمالمون ملي غادي نفيكسيو التيوب شنو غنديرو بيدينا في هاد السيستيم، غنبقاو ندوروه كامل. يعني غنفيكسيو على التيو او التيوب ديالي شتي، حتى نزير مزيان باغ اونطرينمون نبقى ندور الميكانيزم كامل. علاش ندور الميكانيزم كامل؟ باش دوك لالام يعني اللامات هذيك هاد البيضه هذه انا دابا نلونها بالاحمر حيت هي علاش هادي علاش ديرينا بحال هكا، حيت غدا كتصغر في هاد اللام هادي تبقى غدا كتدخل فهمتي. هي دخلات زيرتي حتى واحد مليمتر، جيتي هنا وزيرتي حتى اللام ما دخلاتش بواحد مليمتر مثلا في التيوب. شنو خاص دابا؟ خاصك تشد هذاك السيستيم كامل وتدورو على هاد التيوب. يعني شنو بدات دير؟ دور بحال كدور بلاصه ما ندورو التيوب كندورو السيستيم كيجينا اسهل. دونك كيبقى ياكل هو كلا واحد شويه من التيوب. ملي كدير هاد الدوره شنو كتزيد عاوتاني تدخل شنو تدخل داك اللام لداخل هادو كتدخل بوغ سو فيغ غتزيد تزير واحد جوج دورات حتى كتبان لك هذيك اللام دخلات عاوتاني بمليمتر اخر. كدير واحد 3 ولا 4 دورات السيستيم من بعد وتمي دو لويل كتزيد الزيت هنايا باش يسهل عليك القطيع حتى اللام كتخرج لبرا. عايشه دخلتيها مزيان دونك ملي دير الدور كيبان لك هذيك التيوب تقطع من هنا. فهمتوا السيستم؟ أستاذ وي أستاذ ما فهمتش شنو اللي كيدور بالضبط تماك. شكون ما فهمتيش هو السؤال؟ أستاذ قلتي على أن واحد اللعيبة كدور تماك، هذيك شنو اللي كيدور تماك بالضبط؟ هاد الميكانيزم كامل راه صغيور بلاتي. نرسم لكم التيوب دابا متفق انا وياك. هذا هو التيوب ياك، كنجيو كندير داك السيستيم ديالي. ها هو شي السيستيم ديالي هو هذا. داك الفيس اللي غنختار ليه اللون من دابا ندير ليه الخضر هو هذا. هذاك الفيس عنده هاد اللعيبه هادي ياك، وهذيك اللام اللي بالاحمر ديك الززواره الماضيه هادي. انا كنرسم من الفوق متفقه معايا. وهذوك لي دو كالي اللي غناخذ لهم اللون هادي مثلا هادي الرويضه شي كيعاونوا كيتاج كدير وحده هنا. دونك شنو كيطرا شوفي معايا مزيان. دونك ملي كتزيري هذا الفيس كيدخل يعني فريمون كيوريك حتى كتشبه هذيك اللامبيس كي هي ماضيه كتدخل واحد شويه في التيوب.
تيوب عنده واحد ليبيسور، هاي ليبيسور ديالو. دونك ملي كيدخل الوسط منها لداخل شنو كنديرو؟ كنجيو بيدينا بيسكو حنا شادين هنا، اش كندير؟ كندورو هاد السيستيم كامل هكا فهمتي على التيوب كيدور. علاش كندورو على التيوب؟ باش هاد اللامب تقيس هاديك السيرفاس كامل، شي هادي بلا هاد اللعيبه هادي كامله دوز عليها تقطعها، هي دخلات بواحد مليمتر في ليبيسور. كتزيد عاوتاني واحد شويه، كتزيد تزير هاد اللعيبه هادي، كتزيد تزيرها دوره ولا نص، هاديك اللامب كتزيد تدخل. ملي كتعاود دير دوج دورات ولا ثلاثه كيبان لك انها تقطع التيوب من هنا وتقطع هنا لو لون دو سيرفاس كامله تقطعات، صافي كيطيح النص هنا كيطيح النص هنا. فهمتي؟ صافي فهمت. Très bien. Monsieur, s'il vous plaît. سكريني. عفاك أستاذ لا بياسات شنو كدير؟ نعم أستاذة، لا بياس 7. 7. الوغ هذيك لا 7 بون تما ما عندهاش واحد يوتيليتي فونكسيونيل، يعني سوا هذيك باش نعلقوه ولا باش نحطوه يوقف، دونك شي حاجه سي بور ماشي بور فونكسيونمون، ما تخدمش لينا بور فونكسيونمون. لا بياس لا فورم ندوروها بحال هكا تولي بحال هكا، دونك علاش تقدر غير باش توقف في لاتولي ولا باش تعلق، يقدر يكون هذاك اللعيبه خاويه من الوسط باش تعلق صافي. نعم C'est d'accepter PC. واخا. سي بون، انا نحيد هادشي نكملو لا ليكتور ديالنا. دونك نحيد داك التوب، يلاه كنت فين؟ كنت في لا بياس اللي هي الباتي اللي هي بالبلو، وقلنا هاد لاكس غندخل نافيكتيه ليها، يعني شنو غندير 1 وغندير 10. وي صا مارش. كاين حتى شي حاجه اخرى اونكاستري. هاد 7 هادي ما كتبانش ليا مزيان، اسكو غوبي الاستيك ou bien un axe زعما فيكس. شنو ندير انا؟ بيسكو هاد 7 هادي ماشي عندهاش فونكسيونمون، يعني ما تخدمش لينا، حيت الفونكسيونمون هي كوبي لو ليليمون سيلندريك اللي هو التوب ولا لو تويو، ما غتخدمش. غنخليها حتى هي اونكاستري، هاي حتى هي دخلتها اونكاستري 7 وقلت ان هادي غوبي صافي. دونك كلشي دونك 7 و11 غوبي. انا كنقول لك هادشي، ما تقولش يا استاذ الناسيونال شنو ندير. ناسيونال شنو هي ديك ديال 7 شنو سميتها؟ خويا ديال 7 سي جوست هادي باش هاد لوتي هذا يبقى يوقف مثلا في لاتوليي، اما اون تيرم فونكسيون ما خدامش، ما عنده، ما كيبان لي انا عنده حتى شي فونكسيون. سد مثلا دابا هاد السيستم الا كان عندنا شي تيوب صغير نقدروا ندوروا غير بيدينا بلا ما ندوروا السيستم كامل. متفق معاك صافي. حتى هي ندخلها فوالا، هادي اصلا كاينه معاه، وهادي درت لها كوبي صافي، درت حتى هو سيغاج وتهنيت. فورم نورمالمون باش يعاونني اكثر خاصني شي كوب بيبي، ما عطيناهاش ليا كوب بيبي هاد ليكزارسيس. كون كانت عندي كوب بيبي جو سي انني عندي غنمشي نفهمها، نعرف شنو كاين. ما عنديش، دونك صافي خممت قلت ان سي اون بارتي نون فونكسيونيل، سي جوست سوا استيتيك سوا كتعاوننا في لاتولي باش نعلقوه ولا مكتوبه تما الريفيرونس ولا شي حاجه. ولكن بيني وبين راسي انا عارف راسي ان لو سيستيم غادي يخدم ميم سي كو ما كايناش هذيك لا بيس. غادي نمشي دابا لعند الفيس، فيس دونترينمون. قلنا انه داير شي باش تعرف شو فيس ديجا يشونفريني يفيلتي. دونك يفيلتي هنا البلاصه كامله فيس، دونك الى انفيني، دونك طويل بزاف. فوالا هنا عندي شناهي هاد ليليمون هادي؟ غتكون دو لاكول، هادي لاكول خشينا بالكولا تما ولا بشي حاجه، المهم كاينه اونكاستر باش عرفت انا لاكول البلاصه حرشه شا
وهنا كحل صافي ني با جوستيفي، يعني الفيس ماشي هنا كول باغ كول، يعني درنا لا كول بور اسيوري فيكساسيون. يعني هذيك شنو هي اونكاسترومون، حتى هذا غيولي احمر. علاش غيولي احمر حتى هو؟ حيت اونكاسترومون. الناس اللي عندهم الشك يكون بيفو، نقول لهم واخا الاساتذه الا كان بيفو وكنتي كدور حتى العام الجاي، الفيس ما غاديش يدير حتى شي با لقدام، حيت انت نورمالمون باغي تدور الفيس، يعني ما ديرش بيفو، غدير اونكاسترومون. سي بور سا انا جي بروبوزي لا كول كوم اليمون دو فيكساسيون. كولا تري بيان. دونك هذا اليمون نسميوه هذه كلاس ديكيفالونس بي. دونك فيها 8 وفيها الفيس 4 وفيها واحد تيتون. شتيه الفيس فيه تيتون وفيه اليمون واحد اخر، شتيه تيتون افيك بو، هو اللي كنت صايبت لكم ديك النهار. سي جوست بور اسيوري تما شي حاجه. شنو هي ديك الحاجه؟ حنا نشوفو ابخي ولا نمشيو دابا نيت. سميتو شنو هو خويا؟ هذوك 8 8. سميتو. 8 خويا نقدروا نسميوه فولون دو مانوفر، نقدر نسميه فولون دونترينمون، يعني بلاصه كنشدو بها يدينا وصافي. تيت تقدر تسميه انت غير تيت دو مانوفر. غنمشيو دابا لا بيس اللي نورمالمون لاصقه مع الفيس، ولكن لاصقه معاه افيك اون ليزون بيفو، يعني الفيس كيدور وسط منها. ناخذ شي كولور واحد اخر بلو فيغ. فوالا دونك كاينه هي هاد لا بيس هادي. بلاتي نشوف بعدا شنو هي ديك 9. نورمالمون ديك 9 شنو غادي تكون وعلاش؟ يكون تما فيس دو بريسيون، انا ما نديرو به اكس كوبي. فوالا هادي غتكون كوبي دو فيكساسيون. هادي سي جوست هاد لا بيس هادي ابارامون مقسومه على جوج. هانت وفري غتكون مقسومه على جوج. علاش؟ نقول لكم علاش. شوفوا هاد لو تيتون هذا كي داير روج، شي داير بحال هكا وكبر. اسكو سي بوسيبل اون تيرم دو مونتاج ديمونتاج؟ واش ممكن بياسه دايره بحال هكا تدخلها وسط من اون بياس دايره بحال هكا؟ يعني انا بغيت الثلج الخضر، واش ممكن؟ لا. ما عندهاش كيفاش تدخل. يعني اصلا هنا كاين مشكل، ما الدخول ديالو راه ما يمكنش. داكشي علاش هاد لا بياس ما عرفتش كيفاش مصايبه من هنا. هاد لا بياس هادي مصايبه مقسومه من هنا، يعني فيها جوج نصاص بحال دوك اللعاب د البلاستيك. فيها نص هنا، نص واحد اخر هنايا، ياك؟ اش كنديرو؟ كنشدو داك الفيس اللي بالاحمر اللي داير نورمالمون بحال هكا، وهما هاد لا بياس دايره بحال هكا عند هاد اللعيبات هادو. شا كنبعدوهم، كنخشيو الفيس، عاد كنجمعوهم عاوتاني تصيره. ملي كنجمعوهم شنو فين كتولي داك الخضر؟ كيولي هنا. ها هو شي، يعني كاين واحد لو بلان. شنو خاصنا؟ خاصنا غير نلصقوهم. باش نلصقوهم دارو كوبي. هذيك لا كوبي هي هذه بالموف، يعني اليمون دو فيكساسيون باش تجمع دوك جوج نصاص. شكون ما فهمش؟ استاذ انا استاذ دابا استاذ عندنا داك الشيء استاذ ديك البياسه مقسومه على جوج ياك استاذ، ولكن الا جينا حنا لصقنا وحده من الفوق وحده من التحت، ديك الكوبي ما غاتشدهمش من الوسط لا ما تشدهم افيك سيغاج. استاذ، حيت استاذ دابا الا ما كانتش وحده مخشيه في وحده عاد خشينا ديك الكوبي استاذ ما اصلا ديك الكوبي ما غاتشدهمش بجوج. لا راه خويا كل وحده يكون فيها بيرساج. متفقش معايا؟ دابا عندنا اون بياس هنايا دايره هكا، و اون اوتر بياس دايره حتى هي هكا قد سيميتريك، ياك؟ متفق معايا؟ وديجا يقدر يكون تخو، فهمتش بلاتي؟ بحال هكا واحدة أخرى سيميتريك ديالها داير بحال هكا، ياك؟
نديرو انا وياك دابا واحد البلاصه منين يدوز داك الشيء. ها هو شي هذا شنو هو بيرساج. انا اشيري حتى هادشي مقطع ولكن اسمح لي يا استاذ، خويا. استاذ هذاك اللي كان بيرساج بحال هكا، حنا عندنا ديك البياس راه بحال درتي انت بالمقلوب، لا حيت هذيك خصها تكون من الفوق. شنو يكون من الفوق؟ صحيح دابا دوك السنينات بحال اللي خارجين دابا هادو اللي من هنا، دوك السنينات استاذ راهم استاذ فيرتيكال ماشي خصهم يكونوا اوريزونتال ماشي فيرتيكال. خويا شوف هذا راه يكون ان ترو، فهمتي؟ غيكون سيلندريك، سيلندر داير بحال هكا كاع، فهمتي؟ يقدر يكون عاوتاني نزيدك عاوتاني حاجه اخرى، يقدر يزعم تكون لا ماتيغ لتحت ولا ماتيغ الفوق. غا ترو ماشي بلاصه حفره شومبراج، ماشي تا ترو شومبراج. شنو نديرو دابا؟ نشد ديك الفيس اللي عنده ديك لا تيت دايره بحال هكا، هذا هو الفيس نديروه هنا. شوفك معايا ها هو خارج وغادي، ونشدو هذيك لا بيس اللي بالخضر ونقربوها تتلاقى، فهمتي؟ غتبقى هذيك البلاصه خاويه وغيتلاقى هذه مع هذه. وشنو نديرو؟ نشدو في هاد البارتي هذه ونخشيو كوبي، وبالتالي ولاو فيكسي وتسدو على داك التيطون داخل مرضنا ما عنده باس. صافي شكرا. يعني من الاخير ان هاد لا بيس هادي راه اونكاستري، وحتى هذيك لا كوبي هي ندخلها حتى هي اونكاستري معاها. انا غير شفت سعود تما حتى شي ايبوتيز، وهذه هي ليبوتيز ديالي، حيت ما عندي لا تكست وما عنديش لو تكست وما عنديش لا كوب. هذه باغمي وراها بالنسبه لي انا قنعاتني. علاش؟ حيت ما يمكنش شي حاجه دو غروند ايبيسور ندخلوها وسط من اون بيس. عقلتي حنا كيفاش كنا درنا نورمالمون هاد لا كونستركسيون اللي كنا درنا الديسان؟ صايبنا فيس داير بحال هكا ياك. شنو درنا؟ شدينا اون بيس، انا ما درتش ليها بحال هكا وطلعت، حيت انا عارف ما يمكنش. شنو درت؟ شديت عادي درت بحال هكا، باقي عاقل. استاذ دخل الدراري راه كيتسناو. واخا درنا بحال هكا ياك. وشنو دخلت؟ فيس دو بريسيون، عقلتي عليه؟ فاصل. سي كوم سا كو جي رياليزي ديك البيفو. اما ملي لا ماتيغ ولات فيها القضيه كتدخل وكذا، دونك راه كاين تما شي كوبي. فوالا نكملو ديك لا ديكيفالونس ديالنا. دونك فوالا دي كلاس وحده سي 4، صافي نسد 4 ساهله. نمشي دابا عند لا بياس اونفير فيها 9 فيها 2. لا كوبي سي الاستيك، وحنا اتفقنا في لي كلاس ديكيفالونس كو سوا دخلتي لي زيليمون الاستيك ولا ما دخلتيهمش ماشي مشكل. صافي شنو هما لي زيليمون الاستيك؟ هما لي رونديل، لي كوبي، لي روسور. فوالا. كاينه واحد القضيه اخرى خصكم تعرفوها، بيسكو هاد الفيس نورمالمون غيكون يدور، هنا غتكون واحد لا روتاسيون وليكرو الي فيكس، دونك il va avancer يدور وكيدخل. دونك غيدفع هاد لا بياس انفير. صافي دير كاين هنا شنو؟ جليسير. كاين غليسير. فوالا كاينه غينور هي اللي داروا لي كتبان بيضاء. هادي نورمالمون غينور اللي وسط منها شنو غادي يدخل؟ غيدخل لونغيت، غتدخل لونغيت ديال لا بياس انفير. وشنو قلت لك على لي زاكس؟ لي زاكس تا هما كندخلهم على لا بياس وكنتهنى لي اونكاستري سي 3 حتى هي ندخلها هنايا. علاش دابا كندخل وكنفصل وكنخرج من راسي؟ حيت ما عنديش لا كوب بيبي. كون كانت عندي لا كوب بيبي غنمشي نشوف ديك الساعه يقدر يكون لو جو، يقدر يكون هاد لو جو بارابور هاد البياس ويكون صايري مع لاغو. دونك رد بالك غتمشي تشوف هاد لا كوبي اللي لداخل هي كتلعب لو رول داكس. بحال دابا هنا درت لو بلو مع لو بلو يعني لا بياس 10،
يعني بحال قلتي لاكس فيكسيتو مع لا بيس، حتى دابا لاكس فيكسيتو مع، حيت هذه هي احسن كونسيبسيون. مي هما يقدروا يديروا العكس، يقدروا هاد لاكس هذا اللي 3 يفيكسيوه مع لاغو 5 يوليو لون واحد، ويديروا ليه جو بارابور على بيس 9. هذه واقيلا ما كتفهموش. انت شوف انا ندير لكم دو بيس، هما دو بيس. لا بيس الاولى فوالا هنا عندي بلاص لاكس، وبغيت ندير واحد لا بيس تبقى الدور. ها لا بيس اللي تبقى دابا شنو هما لي بوسيبيليتي؟ نشد واحد لاكس وندخلو هنا، يقدر هذاك لاكس يكون افيك سيغاج هنا، ويكون افيك جو هنايا، باش هذيك لا بياس بالموف تبقى الدور ليبر، مكاينش المشكل. يعني دابا الا بغينا نديرو لي كلاس ديكيفالونس نلونو، شنو نديرو؟ نلونو هذا بلون مع هاد مع لاكس لون واحد. علاش؟ حيت بيناتهم صيغات، بيناتهم انكاسترمون. تقدر تكون لا بوزيسيون او لا بروبوزيسيون الثانيه مع من نفيكسيه مع هذاك الوسطاني اللي كيدور، ونخلي لو جو هنا. واش عندي الحق؟ نخلي لو جو هنا وي غيدور، مكاينش المشكل، غيبقى يدور، مكاينش البروبليم، حتى هو غيدور. غير هو لي كلاس ديكيفالونس ديالنا الا بغينا نلونوهم غيكون هذا مع من؟ مع هاد لاك. يعني لاك سوا إلي فيكسي مع ليليمون تورنو، سوا إلي فيكسي مع ليليمون فيكس. هذه هي اللي كياخدو، كيشدو لاكس ديالنا وكيفيكسيوه مع ليليمون فيكس، يعني كيولي لاكس فيكس هنا كلاس ديكيفالونس وحده. فهمنا؟ سكرين الا بغيتي تسكرين جيفا. دونك هنا قلنا اد افيك باتي، هنا اكس فيكس افيك اليمون تورنون. مسيو وي خويا انا غادي يكون كولور ولا لا؟ شنو خويا؟ في الوطن يكونوا لي كولور؟ لا هما يقدروا يعطيوكم لي كولور، ولكن انت ما تجاوبش بلي كولور وداكشي. انت غتصايب ليه هادشي غيلقى هادشي صحيح ويعطيك نقطه ديك كلاس ديكيفالونس. يلا نمشيو دابا نديرو اون اوتر بيس. هذيك اللونغ كاين. نعم اخويا لونغيت. علاش هذيك قسم اللونغ اللي قلت قبل فين كاين؟ كاين اخويا داخله وسط من ديك لا ريونيون ما كتبانش، داكشي علاش درتها مقطعه. هادي صافي. فهمتي؟ الا درت كوب، افيكتيفمون شنو يبان لي؟ يبان لي وحده تاع لونغيت استاذ دخلوا على الدراري. من هذيك اللي بالزرق اللي هي سي بون. هادي سميتها غينيور وهادي سميتها لونغيت. مسيو وي خويا شنو هي لا ليزون ما بين 2 و 4؟ بلاتي اخويا بلاتي لي ليزون نجي ليهم دابا. 3 مشاو ليا دوك الارقام، ماشي 3 سي 5 صافي نكتبو بالهذا باش يبان. دونك سي 5 بوحدها اليمون 5 بوحدها. راه كاين 5 و 5 بوحدو في كلاس ديكيفالونس. شكون هو كلاس ديكيفالونس وحده اخرى ناخذ فيه 5 بريم تحتاني. هذا 5 هذا 5 بريم. علاش كل واحد كلاس ديكيفالونس؟ حيت ماشي ما تجمعوش في كلاس وحده باسكو ils ne sont pas encadrés. alors كولور واحد اخر. هاد لا لام دو كوبور هي اللي تقطع علينا. علاش غادا كتبان بحال كندوره؟ حيت نورمالمون دايره بحال هكا صغارج عاود صغارج صغارج عاود صغارج. بانوا لي زاريط، بان هاد الخط وبان هاد الخط وبان هاد الخط 3 1 2 3. وعاد فين دازت لاكوب هادي
la lame. Donc c'est 6. وحدة. شكون ما فهمش le système, le fonctionnement, ماشي l'objectif ديالو, les classes d'équivalence. بانوا. Alors d'abord je fais le graphe de liaison. شنو نشرح لك أستاذي؟ عندك صداع أخويا قول لي شنو شي واحد يسمع يقول لي. La question c'est ديروا فوكال في الجروب ديروا فوكال. شكون tout le monde est accepté. 35 personnes. Alors les graphes de liaison. باش نعرفوا les graphes de liaison ناخذ شي ستيلو وندير لي ليزون بعدا. اللي كحل. دونك شنو لا ليزون هذه اللي كاينه هنا؟ وي شنو هما الحوايج اللي ما كندخلوش في لي كلاس ديكيفالونس؟ قلت لك لي زاليمون élastiques لي زاليمون دو فيكساسيون لي فيس قوه لي فيس لي رونديل هذوك تحاولي انك C'est les roulements, les ressorts, les joints. لي جوان تا هما دي زاليمون élastiques. Ou les ressorts ou les roulements. لا لي غولمون كتدخل لا باغ انتيريور ولا باغ اكستيريور كل وحده كتدخل مع بلاصه على حساب سكي مونتي سيري. الا كانت غولمون ولا كان غولمون مونتي سيري لي رو لي اون جون شنو لو رول ديالهم خويا هادوك سي لو مانتيان ديال التوب مثلا هو غيتحط هنا. الا ما كانوش هذاك الصفرين اللي تكون انت كدور فيه غيدير لك غيبقى يدور فقط هاد لا بيس اللي بالخضر هي كل منها غيبقى يحكها. Donc pour éviter les frottements on a des éléments de guidage. Donc ce sont des galets. Ça fait quoi? Très très bien. Oui. أستاذ دابا هادوك 4 و 5 فيكس 4 كيفاش؟ 3 لا ماشي فيكس راه كاين اكس راه كيدور استاذ راه غالي. شنو كتعني غالي؟ يعني تكون روتاسيون. هضرنا معكم لي غالي اوندور ما عليناش. دابا الغالي ملي يكون داك التوب الوسط ملي انت تكون كدور التوب ولا كدور في الميكانيزم لام كتدخل تاكل منه باش تقطعو ولكن هاد الصفرين كيعاونوها باش تدور. عندي 3 دي انا صيفطو لكم 3 دي في الجروب. اي يعني تما ما يمكنش يكون فروتمون. لا ما غيكونش لي فروتمون حيت عندنا دي زيليمون دو غيداج. دونك كاين ليزون هادي بيسكو كاين فيلتاج تاع روداج سي اليكويدال. ليزون وحده عرفتها ما بين الحمراء والزرقاء. داكشي علاش لي كولور كيعاونوا تكتب هادو باللون اللي كاين تما فهمتي باش ما يبقاش الدوخ. ليكويد غنكتبها باش تعاوني في الجراف. شنو ليزون ما بين الحمراء والخضراء؟ كاين هنا واحد لوبستاكل ما يخليش يخرج على اللور. كاين هنا سيرفاس ما تخليش قدام. خويا راه ماشي اونكاسترومون راه ميمكنش تكون اونكاسترومون. ها انت شوف مع الدماغ باطن بيفو بيفو صاحبي. دابا الا كنت كدور هاد الفيس اللي بالاحمر وكانت اونكاسترومون هاد الخضراء كدور هاك سولون لاكس اكس ميمكنش. يعني كاين ليزون هادي نورمالمون سي ان بيفو. لا ليزون اللي ما بين الصفراء والخضراء خويا هذيك لا ليزون اللي ما بين الخضراء والحمراء ماشي ابوي بلون حتى كتدفعها. لا خويا كتدفعها ولكن ما كدور او ميم طون الاحمر كيدور الوسط. شوف ما تشوفش الفونكسيون ما عمرك تشوف الفونكسيون ديال السيستيم. شد لا بياس اللي بالحمراء ولا بياس اللي بالخضراء وديهم معاك لداركم وشوف كيفاش غتكون الموفمون. ما تشوفهمش هنايا مونطي غير الا شديتي وحده باليسرى وحده باليمنى. الموفمون الوحيد اللي ممكنه هو الخضراء تدور وسط من الخضراء الحمراء تدور وسط من الخضراء. صافي جا لا ليزون اللي كاينه هو البيفو. الصفرين قلنا عليهم سو سون دي غالي صافي جا عندنا دي بيفو. وبقاتنا الخضراء
اللي غادي تبقى تكحاز الا كان تيو كبير ولا كان تيو غليظ سا ديبون شكون اللي يكحزها هو الفيس يعني كاينه واحد لا ليزون شنو سميتها غليسير دونك نمشي كي دايرين هادو مع هادي بيفو كي دايره الخضراء مع الزرقاء سي غليسير عندنا الموف مع الزرق فوالا الموف مع الزرق دونك هذيك اللامه تبقى تمشى الدوره دونك سي ان اكس ça veut dire c'est liaison pivot يلا نجي نديرو لي كراف لياison عندنا المهم حاول تقرب ليه كلشي حيت هو مرولها معاهم وعندنا بي وعندنا سي وعندنا دي وعندنا او و اف مع من عندنا اف واحد القضيه اخرى هاد لي زاكس مهمين هذا لاكس سميتو اكس وهذا سميتو ايكغيك وهداك اللي خارج عندي سميتو زد صافي اكس ايكغيك زد علاش باش من نبدا نكتب لي ليزون ندير لاكس ديالو بسم الله لا ليزون ما بين بي و ا سي اون اليكويدال هاد اليكويدال شكون هو لاكس ديالها لاكس ديالها هو اكس يعني هو اكس لا ليزون دابا ما بين سي وما بين تي سي ان بيفو هاد البيفو فين هو لاكس ديالو شوف الصفر والخضر لاكس ديالو هو هذا يعني النقطه اللي جايه لعندي دابا هو زد لاكس او زد متفقين كيدور هكا لا ليزون اونتر سي اي او c'est un pivot de l'axe OZ la même chose بحال جوج مصوفر الوغ شنو بقات لينا 6 مع يعني او لا بيس اف ياك مع شنو كاين هنا c'est un pivot شنو هو لاكس ديال هذا البيفو ها هو الشيء s'il vous plaît نعم أستاذة لي غالي واش ما كيدوروش مع لاكس احنا قلنا اون فيكسي لاكس درناه مع لا بياس اللي بالخضراء وخلينا دوك الرويضات يدوروا على راسهم شرح قبيله هاد ليكسبليكاسيون ديال واش نفيكسي لاكس ولا نفيكسي انا قلت لك حتى في الهيبوتيز اما نورمالمون خاص لا كوب بي بي هي اللي تعطيك هاد الديتاي تشوفي فين كاين الجو وفين كاين السراج دابا في كلاس ديكيفالونس ماشي غادي يدخل خصهم يكونوا في نفس كلاس ديكيفالونس وقتي الكالي كيدور الصفر كيدور باش يقيدي لنا التوب وندخلو مع كلاس ديكيفالونس ديال اللي بالخضر اي حاجه كتحرك بارابور شي حاجه ما تدخلش معاها في كلاس ديكيفالونس مارك تري بيان الوغ اف فين هي مع من مع اف مع درناها وي بقات لي مع سي هادي مع سي شنو كاين ليزون غليسير اسمع هاد ليكسير لاكس ديالها هو اكس